مستحيل اقدر انام، مستحيل. عواسي الشكل الاخير عواسي. يلا شو تدمر؟ وين طيب جاتك كذا؟ ما ننام؟ نريد ننام. طبها طقها. العب. انت كم صار؟ العب العب وانت عندك اساس. هذا كبار. كريم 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 نريد ننام كريم. يلا ما طق شيء. الو خادم انا. وحق الله ما اسوي. زين عمي شوفوا لي مكان، ماكو مكان؟ عمي شوفوا لي مكان، ماكو مكان؟ ويلي صاصة، نريد نروح للشلالات ونايمين. الساعة 8:30 واتفقنا نروح ب6. حلو حلو. اسحب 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 اسحب. وين اللي تلزق هي؟ لا مو هي. طيب هاي. شنو هاي؟ شو ما احس؟ هاي ليش؟ هاي ليش؟ والله ثانية والله ثانية. لا خليه يقعد والله. متى يقعد؟ هذا متى يقعد؟ اقعد ابي من مثلا هسه بطفر؟ حجر عطى بلعيته والله العظيم يعني يموت. ليش ما يقعد؟ لا خلي اجيب له عده جديدة واجي. لا لعيته راحت. لا لا انه بعد نايم على الخط. اسحب على اللوحة. حيل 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 حيل. تلزق. يلا اوه ولك حيف. كريم مو قلت راح اسوي لكم ريوق؟ وانا مقصص طماطه لو رقي؟ لا لا هذا رقي، هذا طماطه. وين؟ وين طماطه؟ طبعا كريم راح يسوي لنا ريوق. يا ايش؟ كريم كريم شور؟ خرب يومك. كريم راح يسوي لنا ريوق على العالم. يلا هاشم كريم خايسين كريم. والله عمي والله ابو بيتي يا عمي. وعلى هاي امك قالت فيه شو اسوي؟ والله عمي تزوجك كريم ما تتعب يمكن ها؟ تعيل تعيل baby. تزوجك ما تتعب ها؟ اي والله. الله؟ تدرون هذا ليش هيك يتحرك؟ عباس يضرب بيك، عباس يضرب بيك كلات، يعني تخيلوا بعد صاير بي بعد طعجات. يلا ايش ترضون؟ بشرفكم وكل ما يفوت يطقها كله. يعني لو بشر هذا كان مات والله العظيم. خبا باع هاي وحده ذني اثنين. الله اكبر. شو مسوي؟ شو مسوي عباس؟ عباس شو مسوي؟ ريدي بابا شعره مو حلو طالع، بس بابا شو مسوي؟ بابا مسوي طعجات. خرب يومك والله ستة مش واحدة اثنين. مو ترى عيب مجرين الشقة من العالم، يعني من نطلع شو نقولهم؟ عباس ملاكم. يلا كريم راح اخلي لك اغنية مال فيروز على هذا الجو. ما راجعين؟ okay يلا جاهز؟ ايه. راجعين يا هوا راجعين يا زهرة المساكين، راجعين يا هوا. على دار الهوى، على نار الهوى راجعين. راجعين يا هوى راجعين. حلوين سويت يابا انت واقف. وقف وقف. يلا baby يلا. يلا baby. شنو علاوي ايش لابس؟ سويت لهنا من وراك. شنو هاي؟ روح بس لك شيء؟ عم تصور روح. لابس شنو لابس؟ مايو؟ لابس مايو؟ short lady. يلا يلا قد يلا. ايش بيك؟ قلنا يلا. لا بس خلينا نشوف بيها فراغ والله. ايوه هاي كذا فارغة. خلينا نشوف نفسك، خلينا نشوف نفسك. لا لحيته خير اشوف لحيته. بلكي تطلع لك شعر. هو منا مسوي تسريحة الاغم. عجبتني والله. ما يدري. لا ما لحيته حجي فراس دوره لحيته. حجي فراس مسوي vlog. عباس لحيتك ورجلك بابا رجلي صارت وخشمك. اقول لك الولد يلعب وسط. لا حمودي لا. شباب اعذرونا يعني ترى هي فيلا صحيح ماخذينها ومرتبة وهاي، بس الولد ما يعرفون يعني. عندكم عباس هلا براسه نام مخلص هيك. هاكم شوفوا والله العظيم انا مساعد سعيد حتى حديقة كذا وصلت. هاي ليش هيك عباس؟ استغفر الله. هو كريم ترند. هاك يلا بشرفك هسه هاي غرفة. شوف بعد ملابس، بعد ملابس ومخليها، وهذا كنتور. كم وين كنتور هذا؟ ايش بيك علاوي؟ الو الو. هاك يلا شوف. ما عجبتني الوضعية كلش. نفسيتي نفسيتي ضعفت علاوي. شو تريد النفسية؟ النفسية ما ادري تريد ترتيب. شيك الحجي. شلون تعرفوني كريم حواس؟ شلون تعرفوني كريم؟ راسي شنو قاسة. ليش ما تزرع كريم؟ والله راح ازرعها اليوم. بساعة العصر؟ ايه اطلع بالاربعة بالزايد انا بالتسعة. اطلع بالاربعة. بالاربعة. اسكت اسكت، كان بالتسعة هم صارت ضمة، انت شنو دولة؟ اي مو احنا يابا خليني انت جاي تسوين علي. الاربعة. كريم حواس بين ساعة تقول نطلع؟ حجة الصاير بين ساعة تقول نطلع؟ فلش. ايه جديد؟ الاربعة. لا بالخمسة يا خمسة العصر لو المغرب؟ بالخمسة. ما قاعد هنا. انت مو مستوى قاعد من النوم وقاعد بك الصبح وجاي تصيح علينا وهاي. سمعت لو لا؟ هذا التافه. الحمد لله على سلامتنا وصلنا سليمانية. الحمد لله على السلامة شباب. حبيبي زيون. هلا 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 يا ام بوجو.